السلام عليكم ورحمة الله. معانا يا جماعة دلوقتي السنتر ده بايظ. سنتر عربية بايظ مبيشتغلش. بتحط ما بيشتغلش. ده ترانس بس مفيش لايت خالص. هنفكه ونشوف ايه اللي جواه، عشان لو في سنتر عندك بايظ ولا حاجة بيعلق. ده ايه ده هنفكه كله دلوقتي وهنصلحه وهنشوف ايه اللي جواه. بس يا جماعة ده بعد ما فكناه، ده الترس اللي بيلف اهو. الموتور مصدي وقافش اهو. الموتور مصدي وقافش، فاحنا هنفكه. نحاول نطلع الموتور ده واحدة واحدة كده. انا اديتله دبل فور عشان خاطر الصدى اللي فيه. الريشتين دول بيركبوا في الموبينة اللي هنا دي. الصدى كله صدى مصدي. نضيف على قد ما نقدر ونركبه تاني. فك الترس ده كده. حتة قماشة أو صنفرة وتنضف كده. شيل الرواسب دي كلها. تحاول تغسله برضو بالدبل فور كده وتنضفه عشان يبقى نضيف من جوه. تصنفر الجزئية اللي هنا دي كده بحيث الصنفرة، عشان دي اللي بتلقط الكهرباء. لما تيجي ركب دي الأول. ماشي. انت بتركب شوف اتجاه الموتور ازاي، عشان هو كده ليه اتجاه شمال يمين كده. تركبه. الترس في زومبة هنا، خد بالك منها وهتلاقيها برضو موجودة في الموتور. كده ركب كده بقى سهل في اللف معاك. تحط الترس ده الأول. هنجرب لما يشتغل هنديله شوية شحم. ماشي. السوستة دي اللي هي بترد. في هنا جزئية ميتة عكسها. كده يا جماعة بعد ما قفلنا
نحط الفيشة ونشوف نجرب كده نشوف ايه هتشتغل ولا لأ. دي كهربا 12 فولت عشان ايه نجرب بيه. بصوا تعكس الفيشة كده وكده هتديك الاتجاه كده شمال كده يمين كده شمال كده يمين. شفتوا يا جماعة اشتغل بقوة ازاي. هنقفله بقى حطينا له حتة شحم اهيت من هنا ونقفله ونجرب تاني. نركب دي اللي هي المناول بتاع السنتر. تحاول وانت بتفك وتقفل تاخد بالك ان ايه من كل حاجة عشان ايه متتلخبطش. بس هي كل حاجة هتلاقيها راكبة هتلاقيها مركبة بعضيها يعني مش هتنسى حاجة بإذن الله لأن هو أصلا سهل زي ما انتم شايفين مفيهوش حاجات كتير. ده المناول بتاعه اهوت. ده يا جماعة السنتر الأصلي بتاع العربية.